أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. चौथा हिस्सा बाईन दाल باعين دال تاغين ذال تاغين ذال فا قاف قاف واو واو قاف لام قاف لام فواب فواب قاف واب قاف واب نون قاف را نون قاف را يا فارا يا فارا يا فا يا فا ميم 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 حميم حميم لام ميم لام ميم تميم تميم ميم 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 لام هاميم لام هاميم فقاف لام فقاف لام قاف فلام قاف فلام فعين لام فعين لام
قاف واو لام يا واو ميم يا واو ميم فا يا ها فا يا ها ميم نون ها ميم نون ها همزة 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 سين همزة لام سين همزة لام تا ميم تا تا ميم تا با ألف با